كف كف دو عكرا سهر يا أنكرم في عيون عملك أصبحت مستعمرة لا ترد بسمة تغرها يوما فقط سقطت من العبد الثمين الجوحر قبل شيوف الغاسبين ليصفح واخفض جناح الخزي وارد المعذرة ولتبتلع أبيات بخرك صامتا فالشعر في عصر البنابل ثرثرة والسيف في وجه البنات العاجل فقد الهوية والقوى والسيطرة فاجمع مفاخرك القديمة كلها واجعلها من قاع صدرك منبرا وابعثت عملتا في العراق تأسكر وابعثتها في الكتف قبل الغربر أكتب لها ما كنت تكتبه لها تحت الظلال وفي الليالي المؤمرة يا دار عبلتا في العراق تكلمي ألأصبحت جنات بابنا منفرة ألأه عبلة تستباغ مياهو وكلاب أمريكا تدنث كوفرة يا فارس البيدان صرت فاريسا عبدا ذليلا أسودا ما أحقر متطرفا متخلفا ومخالف نسبوا لك الإرهاب صرت معسكرا عبدا تخلت عنك هذا ذلك حمر لعمرك كلها مستنفرة في الجائلية كنت وحدك قادر أن تهزم الجيش العظيم وتأسره لن تستطيع الآن وحدك قهره فالزحف موضر والقنابل مضرة وحصانك العربي ضاع صاهير بين الدوي وبين صرحة مهبرة أن سألت الحين يبنى تمالكك كيف الصمود وأين أين المقدرة هذا الحصان يرى المدافع حوله متأهببات والقذائف مشهرة لو كان يدري ما المحاورة اشتكت ونصاح في وجه القطير وحذرة يا ويعا عبس أسلم أعداء مفتاح خيمتهم ومد القضرة فأتى العدو مسلحا بشقاقهم ونفاقهم وأقام بيهم مكسر ذا قربان ربوع وخموع فالعيش مر والهزائم مكرا هذه يد الأوطان تنسيئا لها من يقترف بحقها شرية ضاعت ربينة والنياق ودارها لم يبقى بعدها شيء كي نخسر فدعوا ضغير القرب يرقب ساكنا في قبره ودعوا له بالمغفرة عجز الكلام عن الكلام وريشتي لم تبق دمعا أو دما في المحبر وعيون عبلة لا تزال جمورها تترقب القصر البعيد لي تعبر والله والإسان مشترك بقناة اتحبئي الزر الجرس تسير كل جديد